السلام عليكم. بعد الصلاة على النبي على طول خليني احكي لك كام قصة وموقف كده في موضوع الاستثمار حصلت قدامي. يعني اول حاجة اللي خلاني اعمل الفيديو ده حاجة حصلت مع واحد اعرفه عنده شوية متابعين ولسه في بداية حياته، في شركة عرضت عليه انه يعمل اعلان ليهم، هو اول مرة في حياته يعمل حاجة زي كده. فبعد ما اتكلموا جه بقى يسألني اعمل ايه والشركة هتدفع كام ومش عارف ايه. طبعا الشركة حاطة رقم صغير جدا، وعايز اقول لك ان مالهمش في البيزنس نهائيا ومش عايزين يستثمروا، يعني بيمدوا ايديهم كده يستثمروا بس بيشدوها بالايد التانية، بتمد باليمين وتشد بالشمال في نفس الوقت، حاجه كده. فانا متاكد اللي من النوع ده مش هينجح، وهدي لك بقى امثله على الناس اللي نجحت اللي حصلت قدامي. الامثله دي حصلت قدامي. الشخص ده لما حكاها لي انا مش هقول لك ارقام ولا هقول لك شركه ولا هقول لك اي حاجه، انا هديك بس مثال بسيط. تخيل انت واحد من الناس اللي عندك متابعين وحد جاي يعلن عنك واتفق معاك على 1000 جنيه مصري، حلو كده، وافترضنا ان ال 1000 جنيه ده الوضع الطبيعي. لما تجيلك شركه تانية وتطلب منك انك تعمل لهم اعلان، ولما تقول لهم البادجت بتاعتهم كام يقول لك 10 جنيه. تخيل من 10 جنيه ل 1000 جنيه، شايف الجاب عامله ازاي؟ دي بقى الشركه اللي انت المفروض تتعامل معاها. انا بديك مثال طبعا عشان افهمك الفكره، مش مهم الارقام الحقيقيه خالص. خليني بقى احكي لك عن واحد صاحبي كان شغال معايا في شركه واحنا في السعوديه، وربنا كرمه ورجع مصر وفتح شركه تسويق. ربنا كرمه عشان هو شاطر بعد كرم ربنا طبعا، وبيشغل مخه بطريقه كويسه وما بيقعدش في مكانه، لما بيجيله شغل بيجري عليه. انا لسه فاكر في يوم كنا راجعين الساعه 1 بالليل وكان تعبان جدا وانا كنت هموت وانام، جاله تليفون من العميل قال له عايزين نعمل كذا وكذا وديل، مش يقول له بقى بكره والاجتماع واجتمع معاك، قال له جاي لك دلوقتي. يا عم دلوقتي؟ قال له جاي لك دلوقتي، وراح موصلني البيت وخد العربيه وطلع على العميل عشان يخلص معاه الديل. هو بتاع شغل. طيب هل بس كده ان انت تبقى بتاع شغل والموضوع خلص؟ لا، الاستثمار يا جماعه مهم جدا. انت بتستثمر في حاجه بتجيب لك فلوس بعد كده. هو عمل ايه؟ في يوم من الايام كنت بعمل شغل برمجه لعميل، والعميل ده طلب مني شركه تسويق. هو اللي طلب، انا اصلا ما رحتش جريت وراه، ما رحتش دورت على عميل عايز تسويق، هو اللي طلب. قلت له عندي واحد مسوق محترف، قال لي عرفني بيه، رحت معرفه بيه. في مشكله لحد هنا؟ مفيش اي مشكله. بعد ما الراتب نزل باسبوع كده لقيت رساله جايه لي على الموبايل فلوس، ورسائل الفلوس دي مش عايز اقول لك بقى ايه بتفرح الواحد قد ايه. يعني جايه منين دي؟ ما انا لسه قابض من اسبوع. جايه لي منه في ايه يا ابني؟ لقيته باعت لي مبلغ بالريال، مبلغ حلو. ايه يا ابني المبلغ ده؟ قال لي ده 50% من اللي الفلوس اللي العميل دفعها، اللي الفلوس العميل دفعها بعيد عن فلوس الكامبين الاعلانيه. يعني هو عايز يعمل مثلا اعلان ب 1000 ريال، دي فلوس مثلا الفيسبوك وتويتر وسناب شات، وهو طالع له 1000 ريال، قسم ال 1000 ريال دي معايا. انا بديك مثال، مش دي الارقام برضه. هو ساعتها اداني مبلغ كبير بفضل الله. انا من ساعتها اتجننت. يعني انا اصلا جبت لك العميل لانه كان عايز شركه تسويق وانا بعمل له شغل برمجه. اللي هو عمله ده خلاني انا دلوقتي مش بس بستنى حد يقول لي عايز مثلا مسوق ابعته له، لا ده انا بقيت بعرض على الناس اللي انا بعمل معاهم شغل مش عايز مسوق، مش عايز شركه تسويق. مش بس كده، لو في حد ما بعملش معاه شغل اصلا وحسيت انه محتاج تسويق ابعته له. ليه؟ هو استثمر، اداك حقك وخد حقه وكسب وربنا كرمه وعدى وبقى في حته ثانيه. في ناس بقى نفس الشخص ده ما تعاملوش معايا شخصيا بس شفت بعيني بقى، لو جه العميل ياخد الفلوس كامله وطز فيك ولا يعرفك، وفين وفين يوم ما تعرف ممكن يطلع لك 5%. انا اتعاملت مع ناس كلموني في نسبه 3%، قلت له والله عيب ان انت تقولها، عيب والله، خد الناس اهي مش عايز منك حاجه، اكرم لي ان انا ما اخدش حاجه عن ان انت تقول لي 3%. ده اول استثمار. تمام؟ شفت عمل ايه والنتيجه كانت ايه. في واحد اعرفه من التسعينات عايش في السعوديه، انا قابلته في 2010 لما رحت السعوديه. هو عايش من التسعينات في السعوديه، هو وعيلته كانوا عايشين في قحط جدا عشان ابنه بيتعلم في بلد اوروبي، بيتعلم وبيبعتوا له فلوس وبيوفروا من اكلهم وشربهم، من اكلهم وشربهم. هو اللي حكى لي، انا مش ببالغ، يعني بدل ما ياكلوا فراخ ياكلوا فول وطعميه ويبعتوا له فلوس. والله اكبر الله اكبر، الواد عمل دكتوراه بره واسس شركه. ولما انا جيت السعوديه بعدها بسنتين كان المعلم ده اللي انا كنت بتعامل معاه وبيحكي لي القصه كان في مكان تاني خالص، هو وعيلته مصاريف جامعه وعياله داخلين جامعات محترمه ومدارس محترمه، ونقلهم نقله تانيه. ده اسمه استثمار، بتستثمر في عيالك، بتستثمر في تعليمه، وفي نفس الوقت الواد عارف هو رايح فين وملتزم، الفلوس اللي بتجيله بيحافظ عليها وبيتعلم بجد، مش رايح يتصرمح ويلعب ويتفسح. والنتيجه كانت مبهره. علشان كده بقول لك لما بتستثمر في حاجه بتجيلك. انا بقابل شركات لما باجي اتعامل معاهم، انا بقى مش صاحبي اللي هو جه كلمني ده بيبقى اهم حاجه عنده ازاي اقلل من الفلوس، ازاي اقلل من النسبه بتاعتك، ازاي بص المبلغ ده نشيل منه 90%. كل ما انت بتشيل اللي قدامك بيشيل. في عميل بيجي يقول لي انا عايز موقع وبنتفق معاه على بادجت معينه، لو سمحت نزل لي منها كذا، موقع ب $2000 لا ب 1000، 50% كده على طول هتطير لي 50% من البادجت. طب ما انا لو وافقت ابقى انا اصلا نصاب وحرامي ان انا قلت لك الرقم ده ووافقت انزل فيه. غلط، الفكره دي غلط. انا طلبت 2000 عشان هم
هم 2000. شغل سوق العبور بقى والفاكهه وتحط سعر اعلى عشان اللي قدامك هيفاصل وينزل، ده شغل معفن. في محلات انا كنت بروح اشتري منها ادوات التصوير وبشتري بمبلغ اللهم بارك يعني كبير والله، معدات كتير، عشان ينزل لي دينار يقول لي لا مفيش يا باشا، نص دينار باقي يقول لي عايز النص دينار، مفيش كلام، مفيش طب خليها عليك، لا سعر ثابت. انا واحد من الناس في يوم من الايام كنت بستخدم البرمجيات اللي زي اوبر وان درايف والبرامج دي، وببعد عن التاكسي بسبب الفصال. انا مش عارف هدفع كام، لكن انا بفتح برنامج سيرفيس بتقول لي هتدفع كذا، بس خلاص انا بالنسبه لي كده تمام. انا ما احبش الضحك عليا، احب اعرف انا هدفع كام. حلاقين، عارف الحلاق لما تروح له هتدفع كام عند الحلاق مش بيقول. لما كنت في الخليج وكنت بروح احلق عند حلاقين السعر ثابت، مستحيل تروح تتخانق مع واحد او انت عايز كام فانا عايز 50، لا انا عامل حسابي على 40 او 30، او تديله مبلغ يحرجك ويقول لك لا ده مفيش الكلام ده، الحلاقه الشعر بكذا، الدقن بكذا، مش عارف ايه بكذا، فانا هخلص اقول لك اتفضل وامشي وبفاتوره، انا عارف هدفع كام. مفيش قصه اللي تجيبه دي هتعمل مشاكل، مع انها موجوده في كل حته ومش هنعرف نعالج القصه دي، بس انا بديك مثال. فنرجع بقى لقصه الاستثمار اللي انا بقول لك عليها. لما كنت بتعامل مع الشركات دي كان الراجل اللي قدامك عايز باي طريقه يقلل من الفلوس اللي بيدفعها. طب ما انا هقلل من الاوتبوت اللي هيطلع لك، طبعا انت بتقلل وانا بقلل. عايز اقول لك ما دام توكلت على الله وعملت حاجه وعايز استثمر صح، وادي للي قدامك حقه، علشان هو صدقني هيدي لك حقك. ما دام هو شخص عارف ربنا وبيتقي الله في شغله هتدي له حقه، هيدي لك حق. مش عايز احكي لك على قصص كنت بشوف ناس بتقلل من مرتبات ناس او ما بيزودوش الزياده اللي هو كان مستنيها، التاني ده بيتحول تحول رهيب وبيعتبره عدوه، وكان بيجي الشغل ما بيعملش اي شغل، ما نقصلوش فلوسه، هو كان وعده بزياده وما زودش، يعني مرتب زي ما هو، بس كان يجي يقعد اليوم كله ما يشتغلش ويعاند ويبقى ده عدوه بسبب بس انه ما خدش حق. عشان كده ما دام اللي قدامك بيراعي ربنا معاك، راعي ربنا معاه وادي له حق، بس كده. فقره الايتمز النهارده جايب لك كذا ايتم. اول حاجه التيشيرت الجميل ده عجبني قوي، مكتوب عليه جيمر زي البالز كده اللي في العمليات دي، فلطيف قوي. اول حاجه انا جبت خاتمين من الصين كنت بجيبهم من السعوديه. الخواتم دي ممكن بعض الناس ما يكونش سمع عنها، هكلمك عنها دلوقتي. ده اسمه اي تسبيح. صراحة الخواتم دي بتفضل تسبح بيها، بس فيها ميزة حلوة قوي بقى ان هي ليها تطبيق موبايل بقى يقول لك انت سبحت قد ايه النهارده، ويدي لك بقى يعني زي احصائية كده، واليوم الاول والثاني والثالث، وفيها شغل عظيم جدا جدا جدا. وفي خواتم منها بيبقى فيها زي مش كليك كده، بيبقى فيها زي سبحة فعلا بتنزلها بايدك كده بطريقة ناعمة وبتفضل تلف وتعد لك، يعني خاتم للتسبيح بس ديجيتال. جبت 2 طبعا ارخص بكتير من اللي في السعودية، مش عايز اقول لك يعني. اوريك شكل ده، ممكن ان شاء الله نبقى ننشر كده صوره. طبعا هتلاقي ليه على الانترنت فيديوهات كتيره جدا، انا هنا بس ايه زي ما اتفقنا بكلمك عن المنتج مش اكتر، انا مش تك ريفيو يعني. دي ايتم برضو جبتها عجبتني قوي، انا بحب الحاجات الخاصه بالفراعنه. مكتوب عليها ان هي ارتيفاكت كده زي اللي انا بشوفها في الجيم، شكلها جميل والكواليتي بتاعتها حلوه. واكتشفت في النهايه، معلش اعذروا جهلي يعني، اكتشفت في النهايه ان هي طفايه سجاير، يعني بتتفتح من هنا كده وتقريبا بتطفي فيها سجاير اعتقد يعني. وفي حد حاطط صوره ليها ان هي ممكن تحطها جنب الباب تحط فيها مثلا مفاتيح او حاجه. طبعا لو طفايه سجاير هديها لاخويا الله يبارك له ويصلح حاله، يعني هو بيدخن وهتعجبه قوي يعني. ان شاء الله يعني اكون ربنا وفقني في الفيديو والايتمز تكون عجبتكم. اشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد. سلام عليكم.